بربي عليه، بربي عليه اش عملنا لكم؟ عليه رزيتونا فك الجعال عليه؟ ها؟ الرشوة علاش تنحيو فيه؟ وعاملين لجنة مقاومة الرشوة والفساد. هي الفساد متفاهمين نحيوه، وما الرشوة علاش ندخل؟ يا اخي كان موظف المسكين كي ما يخوش من عندي انا 5000 ومن عندك انت 20000 كيفاش ينجم يعيش بالله؟ باش يخلط؟ مستحيل. هو التونسي معروف ما يخلص 400 يصرف 800، منين الباقي؟ ما الجعالة تحرك في الدولاب. تعرف من اللي صارت الثورة وين يدي على قلبي، يا ربي ان شاء الله ما ينحوهاش، يا ربي ان شاء الله يا اخي نحيتوها. يا حسرة على ايامات قبل منين كانت مشي لي حويجه وافرح بيا انا افرح بيك وتحل واعطيني قيوتي. شفتوا كالاخلاق والعطاء وخاصة العطاء. شنو رايكم؟ رجعوها خير. يا حسرة على كالايامات. والرشوه راي هي الحل وليس المشكل. راه الرشوة عندها فوائد كبيرة. أولا كي تعطي رشوة ما تشدش الصف في الإدارة، معروف تدخل بقدرك وتخرج بقدرك. هكا أرجع غدوة واستنى شوية ما عادش تسمعهم جملة. موظف تقول له براس مين تكعديني أنا الأول، أرجع عايش، أرجع تاني ماك زايد على العباد، كلم فيك أرجع تاني. ها تجبد له 10000 يقول لك سامحني الله غالب راني ما شربتش قهوتي، هاي تفضل تفضل. مش تحبوا أكثر من هكا خويا سايبوها وعلى ذماتي. وعندها زادة فاز أخرى اللي كونت تساهم في الهدوء في وضع البلاد. يا اخي بطبيعته هذا ماخذ جعالته اموره واضحة باش يعمل اعتصام. فما واحد ماخذ رشوة ومسكر كياس، وين جات هذه؟ عمرها ما صارت. رجعوا الرشوة باش تبدا الامور واضحة ونبدا انا واحد من الناس زاد مرتاح، صحيح ولا؟ وفما زاد برشا حاجات. شو المرة اللي فاتت وقفني بوليس قال لي راك حارق ضوء، قلت له 100000، قال لي لا ورق سيارة عايشك، يا ودي هم 200، لا لا عايشك ورق سيارة عايشك، يا ودي هم 300 ورق سيارة عايشك، هم 500 500 ورق سيارة. نولي نحلف وهو يحلف، هو يحلف وانا نحلف. مرة فاتت ما لقيتش كون باش نعطي رشوة وليت نجبد من جيبي اليمين ونحط في جيبي اليسار نرشي في روحي اكثرش من هيك. رجعوا اخويا وتربحوا وتسمعوا كلامي، راهو ما فماش حاجة في الدنيا هذه خير من الرشوة. ونعطيكم حاجة أخرى مثلا سهل ياسر، عندك كي تبدا أنت ماشي في الشارع تتلفت أنت في ال fac، تدخل ال fac ما نجحتش، تمشي للاستاذ تاعك مسيو براس ميمتك، لا لا ما قريتش على روحك ما تنجحش يا مسيو، ها ونعطيك تنجح، ما ما تنجحش هذا حديث، شكون اللي قال لك انت ما تنجحش؟ انت تلميذ نجيب. وعندها زاد الباهي فيها اللي كون الرشوة هذه معاونة، راهو نعاونوا بعضنا، التونسي للتونسي رشوة اكثرش من هكا. وتدخل في الدومانات الكل، الكورة مثلا قبل خلي عاد الكورة، تو على فكرة ثم برشا جمعيات تحطموا كي نحيتوا الرشوة، قبل الحكم كي تمدوا حويجه ال partie مازالت ما بداتش هو زفر لك بينالتي الساعة قبل بنهاري، déjà تبدا متهني، طفله مثلا تقول لها هي تخرج معايا، تقول لك ليه؟ ماشي لها حويجه حتى light وتفكرني. واذا كان ما حبتش هي مشي لبوها، تو تشوف. واحدة قلت لها هي تخرج معايا، قالت لي نعم نعم شبيني عورة نخرج مع واحد كيفك انت، وريتها لفه ب 20000، قالت لي تعرف من اللي ريتك صدقني حسيت كراج. رجعوها يا خويا، رجعوها يا خويا، بتفكرون. والرشوه راهي تساهم في اقتصاد البلاد، راهي البلاد واقفة تو، الموظفين مساكن اخلاقهم فسدت. قبل كي ترى الموظف ترى يضحك، تو مسكين عمل هكا الموظف مكشف، ندخل له قبل انا يا حسن نجبد له لفه كيما حاشا الوجوه ونبدا له ونبدا نشقى لك الموظف. يا بنت السلطان على الغلبان مية في ايدك يا انا ماشي عطشان. شفت الرشوة محلاه؟ على فكرة انا راني دخلت لهنا، نوفل خذيت من عندي شوية انت. هما ذوما نوفل بتاع الاربع حصص الجايين. سايبوها اخويا سايبوها تفكرني. ونرجعوا لكلام شكسبير كالعادة، ينبدل الرشوة بالكرامه الا ما تشتاقهم الاثنين. محمد العربي المازني.